هذه هي الحلقة الأولى من سلسلة ضبط البيانات في الجداول المنشأة على الإكسل، وسأقوم اليوم بشرح كيفية علاج مشكلة وجود مسافات زائدة داخل النصوص، وكذلك وجود أكثر من سطر في الخلية نتيجة القص واللصق من مصدر خارجي. عندنا مثال. هذا يعتبر جدول من البيانات لمجموعة من الوثائق. هذا رقم الوثيقة، ثم توصيف للوثيقة أو عنوان الوثيقة، ولنأخذ هذا العمود. قد تم أخذ هذا العمود، تظليل عليه، ثم نسخته كنترول مع السي، ثم لصقته هنا كنترول مع الفي. إذا نظرنا إلى هذا العمود من البيانات نجد وجود مسافات أكثر من مسافة ما بين النصوص في الوسط كما هنا في البداية، وكذلك في النهاية في بعض البيانات. كذلك وجود أكثر من سطر في خلية واحدة. ولضمان ضبط هذه البيانات وجعلها متناسقة، فالأصل أن يكون هناك مسافة واحدة ما بين الكلمة والأخرى. وإذا لم نرد أن يكون هناك أكثر من سطر في الخلية، فأيضا نحتاج إلى تجميع السطرين إلى أن يكون سطر واحد. سنقوم بذلك باستخدام طريقتين. الطريقة الأولى سنستخدم فيها trim، وهذه دالة أو function، ونستخدم كذلك clean، وهي أيضا function أخرى أو دالة أخرى، وسنرى كيف التعامل مع الدالتين في علاج هذه المشكلة. الطريقة الثانية سنستخدم find and replace. هيا نبدأ. سأستخدم trim، وقبل أن أستخدمها سوف أقوم بشرح ماذا تقوم دالة trim بعمله وماذا تقوم دالة clean بعمله. دالة trim يتم كتابة يساوي ثم trim ثم فتح أقواس، فأي نص يوضع بين هذه الأقواس، أي جملة توضع بين هذه الأقواس، سيقوم البرنامج أو ستقوم ترم بإزالة أي فراغات زائدة سواء في المنتصف أو سواء قبل أو بعد النص. على سبيل المثال يساوي ترم قوس E16 اللي هو الخلية X16 اللي هي موجود فيها هذا النص. سنلاحظ أن النص المكتوب هنا قبل أحمد يوجد مسافتين، وبعد أحمد يوجد 3 مسافات، وقد يكون هنا مسافات أيضا بعد النص. إذا وضعنا محتوى هذا النص داخل الأقواس فإن النتيجة ستكون هكذا. قد تم إزالة جميع المسافات السابقة واللاحقة وأي مسافات زائدة عن مسافة واحدة بين الكلمات. هذا ما تقوم به trim. ما تقوم به clean هو نفس الشيء. أي نص أو أي محتوى خلية يوضع داخل الأقواس ستقوم أيضا بإزالة جميع الفراغات، ولكن هنا تقوم بإزالة جميع الأشياء الغير مرئية. على سبيل المثال السطر الجديد الذي رأيناه هنا، وجود سطر. كيف نقوم بعمل سطرين داخل خلية؟ نقف على الخلية ثم نكتب، وليكن سوف أخذ هذا النص كاملا. إذا وقفت هنا قبل access ثم ضغطت على كنترول مع انتر، Alt مع انتر، سيتم عمل ما نسميه اللاين بريك، سطر جديد، وأصبح هناك سطرين في الخلية. لا يمكن أن نرى السطر أو هذه العلامة المخفية. أي علامات مخفية تقوم كلين بإزالتها، وسنرى الفرق الآن. سوف أقف هنا وأكتب يساوي trim، افتح قوس، سوف أختار هذه الخلية ومعناها أن محتوى هذه الخلية ستكون ما بين الأقواس، وأغلق القوس ثم انتر. فنجد أن ترم قامت بإزالة، أسحب إلى الأسفل
سنرى أن ترم قامت بإزالة جميع المسافات الزائدة وتركت مسافة واحدة فقط بين الكلمات. كما نلاحظ هنا، هنا الفرق. ولكن سوف أقوم بتظليل على الكل، ثم نسخ كنترول مع السي، ثم لصق قيمة مرة أخرى، وبالتالي تم إزالة المعادلات وأصبحت الجمل فقط هي الموجودة. إذا وقفت هنا على الخلية E17 سنجد أن ترم أزالت المسافات، ولكن لم تستطع أن تزيل الفاصل ما بين السطرين. لذا سأقوم بتكرار هذا الأمر هنا، ولكن بشكل آخر. يساوي ترم، سوف أفتح قوس، كلين، سوف أستخدم كلين مع ترم وأفتح قوس، ثم أختار النص، وكأني أقول الآن له كلين هذا النص، أي أشياء غير مرئية داخل النص أو بعد النص أو قبله زلها، ثم ما يتبقى أزل أي مسافات زائدة عن مسافة واحدة فقط ما بين النص. ولنضغط انتر ثم نرى ما سيحدث. سأسحب للأسفل، سنجد أن هنا أصبح، سوف أقوم أيضا بإزالة المعادلات بالتظليل على الكل، ثم كنترول مع السي نسخ، ثم لصق قيمة. وإذا وقفت هنا سنجد أنه أصبح سطرا واحدا فقط. هنا أصبح سطرا واحدا فقط بخلاف هذه الحالة. إذن هذا الفارق ما بين استخدام ترم فقط واستخدام ترم ومعها كلين. بهذه الطريقة استطعت حل مشكلة أو خطأ وجود مسافات داخل النصوص، سواء بعد أو قبل أو في منتصف النص، وهذا يؤثر كثيرا على استخدام المعادلات بعد ذلك على هذه الخلايا. الطريقة الثانية هي استخدام find and replace. find and replace، سوف أقف هنا، بحث والاستبدال، أضغط على استبدال، ستظهر لي شاشة البحث والاستبدال. كما يمكن أن أظهر هذه الشاشة بالضغط على كنترول اتش في لوحة المفاتيح. كنترول اتش في لوحة المفاتيح ستظهر نفس الشاشة، شاشة البحث والاستبدال. ثم سوف أقوم أولا بنسخ هذا العمود هنا، وكنترول مع الاتش أظهرت شاشة البحث والاستبدال، ثم سأظلل عليها العمود. سوف أستبدل في البحث، سوف أضع مسافتين، وسوف أستبدل هذين المسافتين بمسافة. إذا وضعت مسافتين هنا ووضعت مسافة هنا، ثم أضغط على Replace All. سنجد أنه في هذه الحالة قام باستبدال أي مسافتين وتحويلهم إلى مسافة. فإذا نظرنا إلى الخلية E15 سنجد أن هنا كان 4 مسافات، وبالتالي حول ال4 مسافات إلى 3 مسافات، لأنه أخذ مسافتين وحولهم إلى 3، وهكذا. إذا أنا أحتاج، وبالتالي عمل 24 ريبليسمنت، 24 استبدال، وأنا أحتاج أن أكرر هذه العملية أكثر من مرة بالضغط على ريبليس أول مرة أخرى 9 استبدالات، مرة أخرى 5 استبدالات، مرة أخرى، إلى أن أصل إلى رسالة أنه لم يعد هناك أي مسافات أكثر من مسافة واحدة. وهذه الطريقة أستطيع أن أحل مشكلة وجود المسافات، إلا أنني ما زلت لم أحل أو لم أوجد حلا لمشكلة وجود سطرين في نفس الخلية. لأقوم بحل هذه المشكلة عن طريق الفايند أند ريبليس، سوف أظلل على العمود، وعند الفايند سوف أضغط على كنترول مع جي جار، كنترول مع جي. سنجد هنا كنترول مع جي علامة ولكنها صغيرة جدا قد لا تراها بالعين،
واستبدلها بلا شيء. يبقى اذا في find what ماذا تبحث عن، كنترول مع j jar، ثم في replace with لا شيء، ثم اضغط على replace. سنجد انه قام باستبدال 2، وفعليا هذه واحدة وهذه الثانية، ونجد أنه حول أكثر من سطر في الخلية إلى سطر واحد. وبهذه الطريقة أو بهذه الطريقتين نستطيع أن نوجد حلا لمشكلة وجود مسافات زائدة داخل النصوص في الخلايا، حتى لا تؤثر بعد ذلك على المعادلات التي ممكن أن أستخدمها في حساب الكميات أو حساب أشياء سوف نعلمها سابقا. وشكرا جزيلا لكم.